السلام عليكم، تحياتي للاخوان. حنا اليوم كنتواجدوا بسوق ثلاث قرية بو محمد، اقليم تاونات، بتاريخ شهر 5 في 27 2025. الان حنا برحبة الغلم الاخوان. حنا مقبلين على عيد الاضحى. كما كتشوفوا كاين واحد التوافد كبير على الاسواق ديال الماشية الاخوان، كما بعض الاخوان في السوق الحد ديال فاس والجرف كذلك. الان قرية بو محمد كذلك الحولي داخل موجود الاخوان. كاين الناس كتشري واخا يعني العيد على النوع على انه ما كاينش، كاينين الناس كيشريو الاخوان. وتحياتي للجميع. غادي نشاركوا معكم يعني شنو واقع في السوق اليوم بتاريخ 27 شهر 5 2025، وتحياتي للجميع الاخوان. حنا كنقلوا لكم الاحداث اللي كتجرى الان بسوق ثلاث قرية بو محمد، وغادي نشاركوا معكم يعني الناس، نشاركوا معهم اليوم شنو واقع في السوق الاخوان، الاثمنه كذلك، نبارطاجي واش الحولي كاين موجود، واش الناس غادا تعيد ولا ما غاديش تعيد. الاخوان على ما كنشوف انا، الحولي كاين السوق عامر بزاف، والحولي كاين واحد الاقبال على المشرى. اللي سولتيه كيقول لك الاخوان راه عنده عقيقة ولا اسبوع، ما جات العقيقة والاسبوع يعني حتى التزامن ديال عيد الاضحى. يعني الناس الاخوان حقيقة الناس راه كيشريو، لان الناس كيعتبروا هاد يعني السنة ضرورية، حيتاش الناس تعودوا عليها. كانت المفاجاة ديال هذه السنة صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله اعلن على ان العيد ما غاديش يكون، حيتاش تناقص القطيع ديال الاغنام، داكشي علاش منعوا العيد. الناس ما استوعبش هذه الفكرة، الناس راه كتشري الاخوان، يعني كاين واحد الكم وفير، يعني السلعة كاينه موجودة والناس حتى هي كتشري. كاين الاسواق يعني في جميع الاسواق، يعني اللي شاهدنا عندي اصدقاء طلعوا لحد فاس بن سوده كيقول لك كاينه الناس كتشري، دايرين فيديوهات تما وكاين اقبال على الاغنام، بالخصوص الحوليه الاخوان، كذلك جرف الملح. الان حنا كنتواجدوا بسوق ثلاث قرية بو محمد. الملاحظة كما كتشوفوا معايا في الفيديو، كاين الخير موجود الاخوان، الناس كتشري، الاثمنه يعني مناسبة الاخوان. كاين المليح، كاين يعني الا بغيتي تشري من 40 حتى ل 4000 درهم، يعني على قد جيمك. كاين الخير موجود الاخوان، حوالي 46 50 موجود الاخوان. وتحياتي للجميع. كما كتشوفوا معكم كنقلوا معكم هذا البث يعني او هذا الفيديو مباشرة من سوق ثلاث قرية بو محمد اقليم تاونات. يعني كنقربكم من الاجواء ديال عيد الاضحى اللي هي قربت الاخوان، وكنشاركوا معكم يعني الناس في الاسواق. كما كتشوفوا معايا الاخوان، كاينين اقبال كبير على المشرى، رغم اننا الخطاب السامي ديال جلال الملك اعلن عليه يعني ما غاديش يكون العيد، يعني غادي يضحي على جميع الناس. الاخوان هذا السوق اللي هو معروف من شحال هادي الاخوان، لا صعيد قرية بو محمد اقليم تاونات، يعني هذا السوق معروف من شحال هادي الاخوان، يعني كيجي ليه المليح، كاين اثمنه مناسبة، الناس كتشري الاخوان. واللي سولتيه كيقول لك غنشري سبوع اولا اوزيعه اولا ختانه او شي حاجة من هذا القبيل الاخوان، الناس راه كتشري. احنا اليوم غادي نقلوا لكم الاحداث ديال سوق قرية بو محمد مباشرة، بدون مونتاج بدون تقطيع، الحقيقة في الدقيقة الاخوان. وتحياتي للجميع، شكرا على الدعم ديالكم. اليوم جيناكم بهذا الفيديو اللي مختلف على الفيديوهات اللي كنا كنديروا ديال الحصاد. اليوم جينا نشوفوا الرحبه ديال الغلم سوق قرية بو محمد باش ننقلوا ونشاركوا معكم شنو واقع يعني في الاسواق الاسبوعية ديال قرية بو محمد الاخوان. وتحياتي لكم جميعا، وشكرا على الدعم ديالكم المتواصل، وتحياتي للجميع. وهذا الشيء بالفضل ديالكم حيتاش نتوما السند والدعم ديالنا. وتحياتي لكم الاخوان، شكرا على الدعم ديالكم، وتحياتي للجميع. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا بالاراء والتعليقات لانها كتهمنا بزاف. وتحياتي للجميع وشكرا لكم كاملين، الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله.